قصيدة لعاطف خيري، تخيل لي دي مناسبة العيد. نعم اسمع، نسمع. عندما تكتب الطفولة قصيدتها الأولى: يا حلوة العينين ويا غيمة وردية، أنا وإنت كنا اتنين في جزيرة منسية، بيرتاح عليها النيل وقت الصباحية، وبيعزف كمان الموج ألحان فرايحية، ومركبنا بارتحنان مصنوعة مطلية، والريح تناغم الموج وتغني أغنية، وتايهين مع الأفراح في غفوة صوفية، ولما السحاب كوّن فوقك سما تلمع في الأول اتبسم شلع البرق ضوه، وطلعنا نجري هناك فوق الدرب صايحين: يا مطر صبي يا هبوب هبي، جارين وفرحانين جارين وما عارفين باكر حيحصل ايه. ولما المطر تنقط بتطلع الطفلة وتنطط وتبني فوق الرملة قبة، وتمسح القبة وتشخبت وتبني تاني بيوت كثيرة للمساكين الغلابة، المسافرين الضهابة، البيبيت الليل غتاهم السماء أوضل سحابة، البعيشوا عشان يموتوا بشق الدنيا وعذابة، جارين وفرحانين جارين وما عارفين باكر حيحصل إيه. ليه القطر بيقوم والناس تودع ليه؟ ليه الصحاري تنوح والعين بتدمع ليه؟ ليه الشمس بتغيب والكون بغطي وشيه؟ يا ريت يا ريت نكون أطفال أطفال حنان وصغار، لا نحمل الأوزار ولا نعرف الأحزان، ونلعب هناك في الطين ونلاقي تعريفة، ونجري بيها الدكان وتقولي داير البان، وقول نعناه كمان، ونقسم النعناع لكل زول في الحي، المطر برضو صب لكل زول في الحي، للساكن الأكواخ وللعنده بيت دورين، لا بتعرف الغنيان من الشقي المسكين، وهلك ينادوكي يا بيت تعالي البيت، ما تحومي في الحلة، سيبي اللعب في الطين، فستانك تبلى، وتفوت البيت زعلانة والمطر فوق خديك مرسومة ألوانة ورزازة فوق حديك، وارجع برايا البيت.